يا مساء الحلويات على احلى اخوات، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. انا اختكم منى، بعمل وصفات للطبخ وحاجات للبشره والشعر. يا رب اكون خفيفه على قلبكم. ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نشوف الوصفه. مين بقى بيحب القعر بتاع المحشي؟ يا سلام، بيبقى مقرمش وطعمه تحفة. اكيد يعني اغلبيتنا كلنا بنحب الحتة اللي تحت دي. يلا بقى نشوف مع بعض هنعمله ازاي. اول حاجة هنعمل التسبيكة. هنحط معلقة سمنة كبيرة حلوة كده. يا سلام بقى لو معلقة سمنة بلدي بتخليه يعني طعمه حلو. وهنحط نص كوباية زيت، المحشي بيحب الزيت. وهننزل عليه بثلاث بصلات متوسطين متقطعين زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. هحطها بقى ايه، هسيبها لغاية لما قرب ما هتاخد لون، مش تتحرق يعني. هنقلبها كده زي ما انتوا شايفين كده. بصوا قرب هتاخد لون. هحط لها بقى بص البهارات اللي انت عايزاها. حط كاري، كركم، بابريكا، كمون، جنزبيل. يعني المحشي بيحب البهارات. الطعم بقى سر طعم المحشي 4 فصوص التوم دول. صدقوني بيدي المحشي طعم تاني خالص. ويا دوبك بس ايه يتشوح كده وتطلع ريحته، وبننزل عليه بالطماطم. انا قبل كده كنت بعمل المحشي من غير التوم. بس زمان كنت بعمله بالثوم، وبعد كده قعدت فترة ان انا اعمله من غير الثوم بس. حقيقي بالثوم بيبقى طعمه تحفة جدا. بعد كده بقى ايه نزلت بالطماطم اللي انا ضرباها في الخلاط، وبحط لها الملح وبحط نص معلقة سكر واسيبها بقى ايه تتسبك. هنا بقى الكرنبة. بصوا في فيديوهات بيقوروا الكرنبة من فوق ويحطوها زي ما هي كده في الحلة. بصوا هي مش هتفرق على فكرة في الوقت، هي بس انا اتعودت ان انا اقطعه كده كده احسن يعني. لو انت الطريقة التانية عجباكي عادي ممكن تقورها كده من النص وتحطها في حلة المية وتسحبيها ايه ورقة ورقة. زي ما انتوا عايزين يعني الطريقة اللي تريحك. هنا بقى انا حطيت مية تغلي على النار وحطيت لها معلقة ملح ومعلقة كمون. وبحط بقى الكرنب بحطه ورقة ورقة كده يعني اغطسه كده في المية واطلعه. ما تخلوش ايه يستوي منك جامد. لو استوى منك جامد بيحطيه ايه في مية ساقعة، لان هو كده كده بيكمل سوا لما نحطه على بعضه. بيكمل ايه سوا على بعضه. وهنا بقى الصلصة اتسبكت زي ما انتوا شايفين كده. اللي بتحس ان المادة الدهنية بقت عايمة على الوش، باخد بقى معلقتين صلصة واحطهم على جنب عشان دي ايه لما نيجي نعمل المحشي نسويه يعني بنحطها بتديله ايه لون وطعم حلو برضه. هنا بقى الرز انا غسلته كويس وصفيته كويس من المية. طبعا هنا انا بهدي النار وبحط بقى الرز وتقلبتين بس كده يعني. طبعا مش بنسيبه يعني تقلبتين بس كده على ما نقلب الرز في الصلصة بنسيبه بتخليه بقى بتنشفه وتخليش فيه مية وبتخلي طعمه حلو جدا. هنا بقى في الوقت دوت بحط له رشة فلفل اسود ورشة كمون، بتفرق جدا في طعمه، بتخلي طعمه حلو قوي. بعد كده انا محضره كزبره وشبت وبقدونس الورق بس بقطعهم وبحطهم بقى على التسبيكه بتاعه المحشي. نيجي هنا بقى ايه انا عملت البطه، بحط الحله وننزل بالبطه. وانا كنت عامله بقى بطه وفرخه يعني منابين فراخ يعني. وبعدين بحط لها رشه فلفل اسود وطماطم وبصل ولوري وحبهان ومستكه. طبعا انتوا متعودين ان انا بعمل لما بعمل الفراخ او اللحمه لازم كده ايه اشوحها، ما بحطهاش في ميه. بعد بقى ما بشوحها كويس بننزل بقى عليها بالميه وحطيت لها الملح وغطيتها بقى وسبتها بقى ايه تستوي لغايه ما ايه لفيت انا المحشي. انا بقى حطيت هنا الميه وبغطي عليها. وانا هوريكم بقى ايه بقطع الورق ازاي. يعني بنشيل العروق بتاعته كده ونلفه كده زي السندوتش ونقطعه بقى ايه كده ايه حتت يعني. هنا بقى ده التسبيكة. ممكن بقى ايه بعد ما نخلص يعني ممكن نحطه. عارفين انا بعمل اللي هي الفلفل الاحمر بتوم كده احطه في التلاجة نحط منه معلقة يعني على الرز وكده. بنبتدي بقى نلف المحشي زي ما انتوا شايفين. بعمل صف الاول وبعدين اداير الحلة واعمل الصف التاني لغاية بقى ما بخلص الكمية كلها. وهنا بقى دي الشوربة انا حطيت عليها معلقتين الصلصة اللي انا كنت سايباهم على جنب وانا بعمل التسبيكة. وبحط بظبط بقى الملح وكده واحط لها مثلا رشة فلفل اسود وبحطها بقى ايه على المحشي. هنا بقى انا حطيت المحشي اهو
بنحطه بقى كده ايه بالراحة، يعني بنحط الاول شوية ونحرك الحلة كده. بص عشان المحشي يطلع معاكي مظبوط وما يعجنش منك، بتحركي زي ما قلت لك الحلة بالشكل ده. وهو كده ده رز المصري العادي، ده المستوى المناسب ليه للشوربة. ونحط له معلقتين سمنة كده بيطلع معاكي مظبوط، يعني متخليش الشوربة تعدي الوش. لما ما تعديش الوش هيطلع معاكي الرز مفلفل ومظبوط ومش هيعجن زي ما انتوا شايفين كده. اظن الرز باين يعني. هنا بقى ايه، بعد ما خلصت وغرفت وحمرت الفراخ واللحمة، اللحمة البط والفراخ، وطلع بقى معايا بالشكل ده. انا عايزه اقولكم كان طعمه تحفة جدا. بصوا لسه ايه، بصوا البخار لسه طالع منه. كان طعمه جميل جدا وبألف هنا وشفا. ويا رب تكون الطريقة عجبتكم. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.